السلام عليكم، معكم ايوب الادريسي. والعرض اللي غادي نشوفوه اليوم ان شاء الله عبارة عن فيرما royale مصيبة تبارك الله بالعشق، كتباع وما ساخينش بها. الناس غير كبروا واحد شوية في العمر، و l'entretien ديال الفيرمات راكم عارفين، الا ما جيتيش ترد ليه البال راه غير كيتكرفس، واخا تكون الفيرما مقيومه عليك باش ما كانت. مني كتكون المساحة ديالها تبارك الله كبيرة وكيكونوا الاشخاص قلال، كتكون فيها واحد الخدمة متعبة. نفس الشكل اللي عندنا في هذا العرض هذا، فيرما تبارك الله كتجينا بواحد المساحة كبيرة، بواحد l'espace ديال الجريدات حتى هو كبير، بواحد ال piscine ديالها فيها البير، فيها l'installation ديال الغاز، فيها واحد الخدمة professionnelle، والثمن ديالها راه ثمن جد مناسب par rapport la zone والخدمة اللي فيها. كتجينا direct على الكودرون، بلاصة tranquille. غنكتشفوا ان شاء الله جميع المعلومات، وخليت لكم النمرة ديال ال proprio اللي احتاج شي حاجة راه يتواصل معاه. بدينا الفيديو من الدخلة ال principale ديال الفيلا اللي كتجينا على الجرده. غنشوفوا شنو كاين في الفيلا اللي كتجينا على البديه ديالها صالونات، ال couloir اللي en face ديالنا هذاك فين مجموعين les chambres و la cuisine والحمامات. هنا تقريبا راه كاينين شي ربعه ديال الصالونات. الصالونات اللي على اليمين هذوك عندهم la vue على la piscine، وواحد كاين على اليسار كيف ما كتشوفوه هذا كيشوف الدخلة ديال الفيلا. في الاخر ديال الفيديو ولا مني غنكملوا l'intérieur ديال الفيلا راه غادي نشوفوا l'extérieur، الجرده، la piscine، وعاد من بعد غادي نشوفوا الدخلة ديال الفيلا اللي كيجينا فيها كراج وواحد ال patio الوسط، واحد المريح فين كيكاريو الطوموبيلات، وكاين كراج كيتحل ويتسد. الفيلا راه كاينه الامكانية تباع بالاثاث ديالها كيف ما كاينه الامكانية تباع خاوية. والحاجة اللي كتهم واللي غادي نركزوا عليها ان شاء الله هي ان الفيلا اللي غادي يجي تكون فيها غادي يجيب غير حوايجو وصافي، ما غادي تخصو حتى شي حاجة في الاصلاح. الناس تبارك الله راه كانت فين ما كتبان شي حاجة، شي شقه صغيرة، شي بروزه صغيرة، الصباغه بدات كتبدل ليها اللون كيعاودوها. les pièces هنايا راه كاملين دايزين ب la clim. هنايا تقريبا شفتوا الصالونات، الحمام ال principal الاول ولا حمام des invités هذاك راه كيجي في الجنب ديال الصالونات، salle d'eau. ال couloir ملي كندخلوا معاه كنلقاو ال pièce الاولى la cuisine، كتجينا cuisine تبارك الله كبيرة بواحد ال chambre صغيرة فين تدير بيت الخزين ولا شي حاجة بحال هكا. ولا درنا على اليمين كنلقاو الحمام وفي الجنب ديالو les chambres، تقريبا في ال total 4 chambres. واحد كيجينا master room بالحمام وال dressing وال placard ديالو، و les chambres كاملين عندهم la vue sur piscine. الفيرما راه كتجينا بواحد المساحة ديال الارض ديالها تقريبا 2300 ولا 2500 د المتر، bien sûr titrée، كلشي en règle. المساحة اللي مبنية عليها الفيلا تقريبا راه كتجينا شي 300 متر et quelques. دايرين فيها واحد البير، عفوا دايرين فيها واحد ال piscine moyen، ما صغيرش وما كبيرش. عاد باش فيها واحد البير بالطريقة التقليدية المغربية، بير تبارك الله راه موجود فيه الماء. وخلاص راه ملي غادي نخرجوا للجرده غيبان لكم السور ديال الفيرما كاملة دايز بالغرس، كاملة دايز بالسياج ديالها، داكشي تبارك الله كيف ما قلت في البداية ديال الفيديو professionnel. الارضية هنايا دايزه كاملة بالرخام باستثناء la cuisine. حتى بعض البلايص ملي غادي نشوفوا الجرده كاين واحد التيراس دايرين فيه واحد المشربيه، هذاك حتى هو دايز الارض ديالو ديال الرخام. كيف ما كنتلاحظوا les chambres هنايا دايزين الارضية ديالهم بالباركي وكاملين عندهم la vue sur piscine. ال master room هي اللي en face ديالنا هنا، ربعه ديال les chambres كيف ما قلت في ال total، واحد master room بال double façade ديالو بالحمام والبلاكار ديالو، و les chambres كيف ما قلت راه كاملين كيشوفوا la piscine. بالنسبة للثمن والموقع كيف ما قلت الفيرما كتجينا بمساحة ديال 2300 متر، 2500 تقريبا، titrée bien sûr، direct على الكودرون، النواحي ديال بوسكوره. هاد المنطقة هادي راه كيقولوا لها العمامره، في الخرجه ديال بوسكوره تقريبا واحد 2 دقائق دقيقة على ال centre ديال بوسكوره. منطقة تبارك الله نقية جدا. دايرين بها الفيرمات هنايا بحال هذا الشكل هذا. الناس تبارك الله اختاروا هذه المنطقة هذه من اجل الراحة اللي فيها والهدوء اللي كتعطيه. الثمن ديال هذه الفيرمه هذه 10 المليون ديال الدرهم، قابله بعض الشيء للتفاوض، مليار ديال السنتيم. النمرة ديال ال propriétaire اللي خليت لكم لتحت في الفيديو. هادو بعض اللقطات على الوسط ديال الجرده، الفيرما، l'intérieur ديالها. الا مشينا على اليسار غادي نخرجوا لل parking، مشينا tout droit هنايا غادي نمشيو للبلاصه فين كاين la piscine والبلاصه فين كاين البير وعاد باش الحمامات اللي كاينين على برا. هاد البليصه هادي راه دايرين فيها واحد jardin japonaise. الفيلا راه كاملة دايرة بالغرس، كاملة دايرة بالسياج ديالها. En face فين كاينين واحد ثلاثة نخيلات تمايا صغار، هذاك هو فين كاين البير. هنا كيبان لكم la piscine، وعلى اليسار كاين واحد التيراس دايرين فيه واحد المشربي، واحد المنظر تبارك الله نقي وزوين. وكيبان لكم واحد البيبات صغيورين تمايا ثلاثه، هذاك كاين حمام، كاين واحد البيت ديال الطياب، وكاين واحد البيت ديال الخزين. فيرما تبارك الله نقية، اللي غادي يجي يسكن فيها راه ما غادي يزيد فيها حتى شي حاجة. 10 ديال المليون ديال الدرهم، مليار ديال السنتيم، في النواحي ديال بوسكوره، المنطقة ديال العمامره، direct على الكودرون، ما داخلها حتى شي مترو على الكودرون. هذا هو التيراس اللي هضرنا عليه في البداية ديال الفيديو. النمرة ديال ال proprio اللي خليت لكم لتحت في الفيديو، والله ييسر للجميع. هادو بعض اللقطات من على دخلة الفيلا من كتدخل الطوموبيل. هذا واحد ال patio فين كيبقى خاوي، وتما فين كاينين الكراجات اللي بال rideau. عاد باش الا مشينا على يدنا اليسرى كنلقاو الباب ديال ال garage ال principal اللي كيدخل منه الكودرون. هذا ما كان في هذه الفيرما. كان معكم ايوب الادريسي من Appartement de Luxe. تبارك الله عليكم.